هذا خفيف، ما كتحسيش راسك نهائيا لابسه شي حاجه اللي ثقيله. دونك هذا البنات راه دخلوا فيه جوج لوانات، داك الصفار الغوز اللوينات الاخرين ما عجبونيش نهائيا، دونك خدمته لكم في الكحل وخدمته لكم في البيض. وتشوفوا معايا كيجي هكذا بالكميمات هكذا مخزنيين، الافتتاحات في الجناب، السفيفه كما كتشوفوا هكذا الستوك. دونك فوالا بالنسبه للثمن ديالو كيبقى لكم 330 درهم، وكاين بالجمله وكاين بالقطعه. دونك اللي بغات شي حويجه يتواصل معنا في الواتساب، ومرحبا بالجميع. ندوز لكم بنات لثاني لون. شوفوا معايا، انا ما نهضرلكمش على الموديل حتى تبارك الله الموديل غزال وخفيف وصالح لكم هكذا لشاك جور. غنهضر لكم على التيسو ديالو اللي عرفتو التالمون نازل، ما تحسيش براسك لابسه نهائيا شي حاجه اللي مثقله عليك. دونك شوفوا معايا، هذا في العراي في المناسبات الخفافين. دونك هاد لي موديل هادو كيصلاحوا نهار الجمعه. دونك شوفوا معايا، نعاود تذكير راه كاين متوفر بالقطعه، كما اللي بغات بالجمله راه كاين بالجمله ابتداء من 10 ديال القطع. شوفوا معايا. وبالنسبه للبنات اللي كانوا طالبين على غندوره بالدغا دو سوا، دخل هذا الموديل اللي تبارك الله طلعت فيه خدمه زوينه. دونك شوفوا معايا، كيجي البنات اوفر سايز، كيلبس كاع لي طاي، كاع لي طاي. كيفاش نقول لكم كاع لي طاي، راه كيلبس كاع لي طاي. دونك كتجي في الصاله ديالو تبارك الله عريضه. دونك فوالا، حتى بالنسبه لي فام تبارك الله اللي غلاضات وما كيلقاوش لي طاي ديالكم، هذا الموديل هذا صالح لكم، وفيه لوينات زوينين. عطيني راجل اللوينات ديالو عافاك، انا غنوريكم اللوينات ديالو. فيه لوانات واعرين، اللي بغات بالجمله كاين واللي بغات بالقطعه راه كاين. بالنسبه لثمن البياسه كيبقى ب 490 درهم. شوفوا لي اللوينات ديالو تبارك الله شحال فنين. كاين هاد لا كولور هادي، كاين الموف، كاين هاد البلو بيترول، كاين المارون، وكاين نيود. دونك هادو هما لي كولور اللي فيه. فوالا، وبزاف منكم البنات طالبين على البرومو في الجليبات. المهم اصلا ما بقاوش، ودخل موديل جديد وغندخلو لكم في البرومو. شوفوا معايا، بالنسبه للبنات اللي طالبين جليبات هكذا ديال البيغلاج حضاريين ديال المناسبات ديال المباركه، دونك دخل هذا الموديل. هو نورمالمون كيخرج 650، وانا موعدكم بالبرومو. بزاف البنات كيدخلوا عندي البريفي، عارفه ملي يمشي برومو في الجلال، دونك يبقى لكم 450 درهم. شوفوا معايا الكريب بروميير كاليتي البنات. شوفوا معايا الملاقيته في الجناب تبارك الله، الجلبه كتحمق. عندي كونتيتي قليله ما عنديش بزاف، ملي طلبات الاولى راه بيان سور هي اللي تستافدوا من هذا العرض. فوالا شوفوا هيك، قولوا لي البنات دخلنا عليكم بالله، واش هاد الجلبه هادي تعطيها 450 درهم؟ شوفوا تبارك الله الخدمه ديالها. شوفوا معايا الكارلاج كيفاش مخدوم، ها نتوما عرفتو كتحمق. البنات عرفتو راه ايفوا شافوا الجو ديالكم باش تدخلوا للمحل فرحوا، حيت فريمون بحال هادي ما وجدوا، ودابا فاش وجدوا قديتكم لهم ثمن زوين، ومازالين داخلين عاود شي حبيبات. المهم بالنسبه للناس اللي كيبغيو هكذا الجلبات ديال البيرلاج، شوفوا ثمن توجور 450 درهم. شوفوا معايا عاوتاني الزنز اللي قيس لكم، هذه اختها ديال لانوا، كان هي جات في الفيرزيتي. شوفوا معايا تبارك الله الخديمه، عرفتوا تبارك الله الجلبات كيحمقوا. حيت راه نسيكم في الاخرى. بالنسبه للبنات اللي غيكومونديو هذه وما غيلقاوهاش، دونك بالنسبه للفيرزيتي راه عندي رشامي منوعين. كاين هذا الموديل هذا في هذا الرشيمه هذه، كاين عاوتاني هذا، راه كلهم فنين. اللي لقيتي هذه سبونيبل ايطاري بها، تبارك الله هادو دايره لهم ثمن زوين ما كيبقاوش. كاين عاوتاني هذا الموديل هذا حتى هو كتجي رشيمه ديالو زوينه، وكاين هذا الموديل. دونك حبيبات قلالين راه ما فيهمش لا كونتيتي بزاف. دونك نعاود تذكير لو بري ديالهم كيبقاو 450 درهم في عوض 650. وبالنسبه لهاد الجلبه هذه بغيت شي وحده ان شاء الله عندها شي ضريب صداق ولا عندها شي ملاك. دونك شوفوا معايا شحال كتحمق. شوفوا لي الخدمه ديالها. نعاود تذكير الثمن ديالهم 450 درهم. بالنسبه لي طاي دي طاي ستوندار كتلبس ميديوم لارج
تقدر تلبس اكس لارج. دونك ديك الساعات الا كنتي وافيه تبارك الله في العبار كتوصي مع البنات وهما كيعطيوك لاطاي ديال الجلبه اكزاكت. فوالا غنختم لكم بنات بهذا الموديل هذا في البلو بيترول، كيجي تا هو بالبيرلاج تبارك الله فيها الشيمه كتحمق. ها نتوما هذا كيجي كميمات خاويه مي كيجيو عنده الشيمات هكذا في الكتيفات. توجور ابتي بري جلبات اللي خفافين ابتي بري كيبقاو لكم 450 درهم. بالنسبه للتوصيل الناس اللي كتسولنا في البريفي سورتو الناس الجداد الناس القدام راه عارفين السيستم كيفاش التوصيل كاين خارج وداخل المغرب. بالنسبه لو بايمون كدوزي الخلاص ديال الارتيكل ديالك عاد كنصيفطوا لك لا بياس. صافي هادشي اللي كاين. اللي بغات بالجمله مرحبا بها.